Maïkoum est de retour sur Medina FM, toujours en live, en direct, l'émission c'est Ars Max 05 35 40 11 12, c'est le standard, c'est 35 35 40 11 12. اليوم on a le plaisir كما قلت لكم d'avoir la star ديالنا, le frère, la voix, la prestance et surtout الأناقة, زكريا غفولي sur Medina FM. الله يبارك هاي زكريا مرحبا بك. الله يحفظك خويا عثمان. كبير اخويا. الله يكبر فيك بزاف. اللايف هو هذا تعطلتي لقيتي القياس الخير انا اكسيدون كنسمح من الجمهور اللي كيسمع. مرحبا بالعكس سان بليزير في مدينه اف ام, وكنقول كلشي رد بالو للطريق دابا مع يمكن لي زوير دو بوينت. هادشي اللي كاين الله يحفظه صافي. مالوغوزمون المهم الحمد لله على سلامتك. الحمد لله الله يسلمك. ميرسي انك قبلتي الدعوه, واخا نعرف عندك بلانينغ تري شارجي ديرنييرمون. الحمد لله الله يزيد من فضله. الله يزيدك اخويا, كانت سمره بالفضل الله يزيدها. الحمد لله عندك بلانينغ تري شارجي اي ما اي كون ميم قلتي لي جو في اسيي تروفي ان كرينو ونجي عند لي فان ديال مدينه اف ام ومكناس وافيك بليزير. انا دائما مكناس كان عليها زعما عليا الفضل انني نكون دائما اكبر المهرجانات, يعني مهرجان وليلي ومهرجان معرض اللي كان مؤخرا, يعني دائما الحمد لله يعني كان فول لاسين دائما كتكون فول. يعني كنقول دائما ضروري واخا شويه عيان, اسمح لي لي فان اللي كيسمعوني والناس اللي كيسمعوني, مي قلت نبزز على راسي ونجي يعني اقل حاجه يعني بور ميدينا اف ام وبور ناس. مرحبا خويا زكريا, ميرسي دافوار اكسبتي لانفيتاسيون. عيان عارف الطرقان, قلت نعاس ديكالاج اوغير, بوكو دو ديبلاسمون اون اوروب, حملت بين لي ستوري. الحمد لله اللي كاين لي ريزو سوسيو كيقربوها ان تي بو لي فان ولي زامي باش يعرفوا شنو واقع. دونك اش غادي نقول لك, مرحبا بك. جيتي في يدك عامرين حبينو القرطاسه الاخرى, السلوفان مرسو زوين واعر. انا كنحصل لي الشرف وسمعته قبل ما يخرج, يعني كنت نعرفه غيكون ان سوكسي. ودابا ما كذبتينيش وما كذبنيش تبارك الله. سي ان توب اخي. الله يحفظك وين جيت. سي ان توب حبينو. اش غادي نقول لك, انا بعدا حيت شلح فهمتيني, قصتيني شفتي الوتره اللي كتضربني, المنطقه ديالنا حنا ديال الموين اطلاس, مشيتي لديال خنيفره, مشيتي للبندير, مشيتي الاصاله ديالنا, وخدمتي افيك اون صوص توجور زكريا الغفولي. بيان سور دونك حبينو عاودنا علاش بالذات بهذا المومون حبينو سيدي. واحد المورسو اللي جاني بصراحه, زعما انا كنت خرجت شكامه ستيل غاي واي ça a marché quand même, alhamdoulilah, ça tourne et tout. Mais هاد لو تيتر جاني, يعني كنت غادي في الطريق, صيفطوا لي الكاتب الملحن انور مقدور, قال لي راه هاد لو تيتر راه غيجي معاك نتايا. يعني انور مقدور هو مولاه وي وعفريت هذا. وي يعني هو اللي كان, يعني اللي سمعوك دار عقلي فقد عقل على المعتز, وهذا ما دارش هاد لو ستيل. هو راه كان تعرض لو تيتر على معتز, ولكن معتز قال لهم ما زعمش عليه, انا ماشي ما زعمش عليه, قال له راه هاد لا كولور راه غتجي مع زكريا. يعني ملي صيفط لي لو تيتر نقدر نقول لك في لي 5 بروميير سكوند الاولى قلت له هاد لو تيتر مرحبا بك بليز. لا حتى سمعتي الموسيقى وكل شيء, لارونجمون لا ما كانش لارونجمون, كان غير الكلام ولا ماكيت. اوكي. اما القضيه ديال الكراف والايغو والوترا كانوا ديالي, الفكرات كانوا ديالي نقيه. لا الوترا فوالا الوترا كانت فكره ديالي, فكره ديال الكراف, ومن بعد نمشي الايغو ديالي, لا بريستاسيون سامبل, يعني كلشي كان الحمد لله. مي الكلام تبارك الله على انوار كان زوين. نوح العبدي في التوزيع, استوديو بلال افريكانو حتى هو. هذا بلال افريكانو وهذا انوار ولاو دايرين مافيا. موسيقيين. دابا التحدي الكبير هو ان كتقول كلشي خرج, كيفاش كلشي خرج, وفي هذا الوقت هذا وانت اختاريتي انت مغربي, اختاريتي الوترا, واختاريتي كلام تقليدي, وكلشي مخرج الراي بطا. هذا هو الشالنج, هذا هو الشالنج الحقيقي. وهذه السؤال اللي كنت باغي نطرح, خرجتي كما قلتي الشكامه ستيل واي راب, راي يجي مع الراب زعما راي زوين وغادي توندونس موديرن. الكليب كان عاوتاني ديال الوقت والالوان وكذا, وكليب زوين بزاف, لقى يقبل الحمد لله. تبارك الله الشكامه 6 مليون دو فيو 3 موا. بيان سور 3 موا راه سي با مال فهمتيني, ولكن جيتي كونتر كورون على كل شيء غادي في الواي كلشي كذا. شفنا رونالدو كاع كل شيء امور وسي البوز اكطويلمون. درتي حبينو, رجعتي الاصاله ديالنا المغربيه, تقصتي الناس في القلب ديالهم, في العروق ديالهم. فوالا و لو سوكسي 17 مليون ان موا صاحبي. دابا راه 18 مليون بارك الله. دونك 18 مليون اون ان موا. دونك تبارك الله الحمد لله. شي حاجه انا ما كنتش باش نقول لك صراحه, انا عارفكم دوك الناس اللي ما كيشتيوش لي في. لا نهائيا. انا دابا لقيتيني دابا غادي ندخل لواحد لابليكاسيون
اللي كتبين منين جايينك لي فيو يا سلام يعني كوم سا باش الناس يكونوا مرتاحين توريها لي من بعد تو سويت. لا دابا غنوريها في لا كاميرا تو سويت. انا دايما واحد لابليكاسيون سميتها يوتيوب ستوديو كتقول لي فيوز ملي كيكونوا جايين. فوالا يوتيوب ستوديو يوتيوب ستوديو وانا اللعيبه هذه فوالا باش تحيد الغش. فوالا حبينو فيها 18 مليون 292 ميل تمشي فوالا افيك لي ستاتيستيك وكل شيء تعرف فين هنا بلاد. هيا تو لي بيي فوالا كاين لو ماروك 68,4%, la France 8,6%, les Marocains يا سلام يا سلام. l'Espagne 3,8%, l'Algérie 3,1%, les Pays-Bas 2,5%, l'Italie, la Belgique, les États-Unis, la Tunisie, l'Arabie Saoudite, Canada, Royaume-Uni, Émirats Arabes Unis. يعني كتعرف لي فيوز. Ça c'est bien ça باش تعرف في عندك كونسونطراسيون ديال لي فان ديالك باش تعرف فين كاين عندك لو بيك دو فيزيوناج بالنسبه لي فيديو ديالك اي سورتو لا سيبل تقد نتايا بلوز او مون بور اون تورني كتعرف فين بلاد تقد تسيبلي. فوالا داكشي علاش دابا لا بلوبار الناس اللي في لوروب حتى الناس اللي في الامارات والناس اللي في السعوديه وصلتهم الاغنيه مانيفيك هاد اللعيبه. لي زيتازوني كاع بيان سور كاين دي ماروكان كاين كندا اوسي رويوموني كاع العرب اللي كاينوا لي ماروكان اللي كاينين تما لا تركيا اوسي لا سويس تبارك الله عليك. ما ديما نقول فرانشمون سي اون بون شوز ميم بور لي بروموتور لي سبونسور لي بارتنير. كتعرف لي فيوز منين جايين حيت كاين شي ناس هذا شي نورمال كيشريو اسمع لهم كيشريو فيوز من الشينوا من شي بلايص اللي بعاد يعني. ولا قلتي لي عندي مثلا 20 مليون دو فيو واخا سيدي وريني هاد الفيوز منين جايين. سي سامبل ما بقاش دابا اي واحد يقول لك دارت تقول واخا ماشي مشكل. اسكو تو لو كوراج ديكسبوزي لي فيوز ديالك. زعما نقدر ندير هاد تشالنج انا وياك. انا اي ارتيست يجي عندي ونبروبوز على هاد القضيه ونشوف شكون اللي يقبل واللي ما يقبلش. فوالا اللي يقبل باسكو سي شي حاجه كتبين الشفافيه. فوالا يعني ان اي ارتيست كيقول لك انا شاري لي فيو او داير لي فيو واخا سيدي عندك لي فيوز واخا شحال عندكم من المغرب شحال عندكم فرنسا اسكو تي لو كوراج. لا مي سي نورمال انا وياك عارفين ما كاينش اللي يدير. لا انا جو سوي فرون. انا مني بديت دابا في 2010 عمري شي نهار حتى درهم ديال لي فيو ما شريته. انا معروف عليا الحمد لله. جو في كتسبونسوريزي بحال كيديروا كل شيء سبونسورينغ باش يطلع اون بروبوزيسيون. اكزاكتومون يعني اصلا ملي كتبروبوزي الاغنيه كتكليكي ما تكليكيش سوق كتكليكي كتحش الا عجبتك راك كتكملها جوسكو بو وتعاودها الا ما عجبتكش غير كتشوفها وكترجع. لو سوكسي هي ان ملي كتشوف الناس كيحفظوا الاغنيه ملي كتطلع في ليسين كيحفظوها جوسكو بو كتلقى هذاك هو السوكسي هو الحفاظه ديال الدراري الصغار. دابا ماشي غير كاع لي فان ديالك واحد اون اوت جينيراسيون كسيتي تبارك الله. سي دي زونفون التراث المغربي الناس وليدات اللي دخلتي لهم التراث المغربي في دمهم. شكرا مره اخرى اخي زكريا الحضور. مرحبا شكرا على الابتسامه على التواضع على كيفاش كتستقبل لي فان ديالك. صافي بليزير. بالعكس هذه اقل حاجه وحنا بلا فان ما يمكنناش نعيشوا. بلا الناس اللي كيحبوا الموسيقى ديالك ما يمكنلكش تستمر. الفنان هو خاص يكون ديما في التواصل. الله يزيدهم ان شاء الله دائما يزيدهم اكثر واكثر ويتكاثروا بزايد ان شاء الله الحمد لله. لا هادشي كنشوفوا هادشي كنشوفوا منين كندير لي سين ديالي ومنين كندير الحمد ديالي الحمد لله دائما ما كيحشمونيش كما تنقولوا. دائما يعني لي صال عامرين دائما لي كونسير فيهم دي شيف مزيانين صافي بليزير. Tu parles de scène, ou dernièrement pas mal de déplacements. C'est l'Europe, Bruxelles, pas mal de scènes à la bras. Bruxelles, هولندا في زوترمير يعني الحمد لله. كاين عندي عاوتاني برشلونه. يا سلام. عندي فرنسا عندي بليزيور دات. مي لا دات اللي غادي اللي كنتسناها بزاف هي لو 25 جوان. يا سلام يا سلام ان شاء الله انونسيها هي ان شاء الله موازين. لو 25 زكريا لا اكسكلوزيف ما خبر حتى شي حد في مدينه اف ام. 25 جوان زكريا غافولي لاسين دو سالي غنوضوا ان شاء الله. ان شاء الله لو 25 جوان غتكون شكون اللي معاك في لاسين ولا ما تقولناش؟ لا انا لو برينسيبال اللي كاين واحد الفرقه محليه جو بونس. اوكي وانا دونك فوالا ان شاء الله. انا غنفوتوك بيومين حنا ولينا 23. ايوا صافي بليزير غنتلاقاو تما. صافي بليزير لا فيلا دي زار سي بون سواره. كيسولوني على النيميرو التليفون 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12. مرحبا بلي زابيل ديالكم.
عم زابيل ديالكم وسولوه شي اسئله اللي باغيين تعرفوهم صافي ماشي بونجور زكريا كنسلم عليك سولوه السيد راه كيجاوب تبارك الله ظريف. نهضروا على لو مورسو حبينو جوستومون على لو كليب. لو كليب اللي كان زوين مغاير كانت فيه واحد البنت غزاله عطات واحد الجماليه للكليب ان جو دو كوستيم سيت فوا بدلتي ان تي بو لاسبي ديالك وكلشي علاش هذا لو شوا وداك الشيء زعما تري صوبر ولكن افيكاس لو كليب. زكريا غفوري قبل درت كليب كما سيتي un gros clip, un clip fait des moyens كبار, fait des danseurs, fait des figurants, beaucoup de changements de décor, يعني 3 emplacements, يعني وفي la grue, وفي يعني في واحد les moyens شويه كبار. On a joué sur la chanson qui est rythmée en même temps sur l'image. حبينو بغينا الناس يتكونسونطراو على الاغنيه الموسيقى اختارينا un clip qui est très simple, figuration كاين انا والموديل et deux danseurs. داك لاسبي سومبر باش الناس يحلموا مع الاغنيه اكثر. فيه داك الجماليه ديال الامازيغ البنت لابسه داك الشيء امازيغي انا لبست داك الشيء تقليدي شويه ان ميلونج اونتر لو مودرن اي التقليدي اي فوالا. دونك الحمد لله هذه صافا وصلت لان ما بغيتش نكثر على بنادم بزاف. لا بلي بارتي يقول لك لا بغينا نشوفوا رقصات الاطلس ونشوفوا الشلالات ونشوفوا داكشي كليشي شويه داكشي ديجا كونسومي. خاصنا نديروا شي حاجه اللي ما نشوفهاش. لا بروف سيكون الناس كيشوفوا الكليب ويعاودوا يشوفوا باسكو سي تيلمون سامبل والناس يتكونسونطراو ويحلموا مع الاغنيه اكثر. انا بعدا عجبني المورسو واعر بزاف وعاودتو شي 4 المرات عاود الموديل صراحه غير على الموديل ماشي على هي واحد لانغريديون اسونسيال في داك الشيء. بيان سور سيتي ان تري بون شوا. Comment ça se passe? Est-ce que vous faites un casting, بحال les grosses productions, un appel d'offres, là vous choisissez une personne adéquate, les réseaux sociaux pour voir une personne اللي influenceuse كيفاش كتبقى دابا سيدي انا كنخدم مع الماناجر ديالي دريس سبيل سيتي لا بروميير رياليزاسيون ديالو هو الفيديو كليب. دائما كان كيخدم مون اسيستونس كيختار معايا في الكاستينغ في لي شوا ديال الموديل انا وياه وسعيد الغمار سون اسيستون ونبيله. يعني عندنا واحد ليكيب اللي خدامه كنختاروا فوالا التيم ديالنا فوالا اون كونسيرت فوالا هذا لا هذا هي هذا لا طاطا كنديروا برين ستورمين باش كنوصلوا لواحد لو بوين اللي كلشي متفق عليه باسكو ماشي غير انا بوحدي اللي كنقرر. كاين انا كاين دريس يعني كاين واحد ليكيب كامله. ديغنييرمون قال لي انا اللي غندير الرياليزاسيون هو نورمالمون مون ماناجر اللي او ميم طون فوتوغراف. هذه سي سا بروميير رياليزاسيون دو فيديو كليب. من بعد قلت له فوالا فازي بقينا كنكونسيرتيو نختاروا هذه غنختاروا هذه على حسب لو بروفيل على حسب اللي بلوز او موان على حسب اللباس اللي غيتلبس على حسب الوقت السيد اللي كنضرب الوتره ما خاصوش يبان. حنا فوالا بغينا ما بغيش يبان باش اون في ابيل الرويشه الله يرحمه اون في ابيل فوالا. يعني كان داكشي مدروس اي حاجه دارت تما كانت مدروس. اوكي ça marche الحمد لله. سي مانيفيك ولا كونسيرتاسيون زوينه مرحبا بالنستشار. واحد ما خاصوش فوالا يقول غير بوحدي كتكون ان ترافاي ديكيب وبنادم يعطي الريد واحد اخر باسكو توت لي فيزيون سون اكسبتابل و ديسكوتابل. لو كليب عجبني. هضرتي على الوتره اللي واحد الاله انا كتدخل لي عظامي القلب كتشوك لي الحمي كتفكرني في رويشه الله يرحمه كتفكرني في الاطلس كتقول لي زوريجين. علاش بدات داك لو شوا واش انت حيت انت اللي زدتيها جو بونس فوالا الفكره كانت من عندي الفكره ديالك انت لا ماكيت وصلتني بلا وتره فيها غير الصوت ميديوم زدتي لها روح اخي فوالا بيان سور. من بعد قلت هاد الاغنيه راه قريبه للستيل الاطلس ملي كنقولوا الاطلس تنقولوا الوتره البندير ونديروا البندير ديك باك بز باك يعني قلت فوالا كي تيقول لك لا دابا الناس اللي يدير الهاوس يدير التكنو وانت غدير القديم يقول لك ديباسي. قلت لهم شوف عباد الله راه الناس باغيين هذا الشيء. الناس راه ملوا من داك الشيء الاخر. راه الناس راه شوف حتى هي ما تاكل لي فاست فود في العالم ملي كيحط لك واحد الطويجين نعماس قعاد ولا فيسا ولا مدغمر فوالا حيت هذوك هما لي زوريجين ديالنا. متفق معاك. هذوك هما حتى في الموسيقى قلت هذوك هما لي ناتوريل ريفيان وقالوا. انا تيستيتها في الحب زوين. الحب زوين سا مارشي. هضرت معاك في هذا الموضوع اكزاكتومون تيستيتها في الحب زوين وسا مارشي. الحب زوين ودابا في حبينو يعني تزادت البصمه اكثر. قلبت لهم الحب زوين نقدر نقول لك حيت بيزو موا كاين لو ستيل ديال الحب زوين انا بانو يتفرقوا واخا جوني مار حسب لي طماع. سي بور سولا سا نا با بومي سا كارتوني مي سا نا با بومي فهمتي كوميم حمم يعني سي 8 مليون دو فيو مي هادي يعني ملي كتقول سي نيميرو 1 سي لو نيميرو 1 يعني كسا ني فيوز كسا في انغامي كسا في لي زابليكاسيون كسا يعني في المغرب سي الحمد لله. يعني كتقول كل شيء يعني سي اون فا بارلي شيفر يعني ملي كتقول كارتوني سا كارتوني مي يعني فوالا لارتيست كيبدا يقلب حتى ان سيغتان مومون كيطيح في ان تروك لي
Justement, tu parles de chiffres. Est-ce que tu penses qu'actuellement, d'abord, حاليا في المغرب يعني في l'industrie musicale, si كاين هذه l'industrie peut-être كاين ولا كتكون, est-ce que tu penses qu'il y a un langage de chiffres justement d'abord واش كاين des gens qui adhèrent à le langage de chiffres واش يخدموا به justement les statistiques, les views, les machins, est-ce que c'est crédible? لا en fait هو نورمالمون داكشي باين الحاجه اللي كتكون ناجحه les chiffres ils peuvent étayer داك لو سوكسي ديالك, ولكن ملي كتمشي دي غروند سين وكتلقى الناس كيغنيو وكتلقى الناس كيعيطوا لك حبوا الاغنيه وكيعيطوا لك صافي واخا تعاود تقول لهم راه انا درت 100 مليون وانت واحد سمع الاغنيه غايقول لك كتخرف من الاخر. لي شيفر كيمشيو مع الامباكت ديال لو مورسو ملي كتلقى فوالا لو مورسو كيدري صغار لي ستوري لي فيديو فوالا هادشي اللي كاين في المارشي في سونتون فيل كلشي عارف المورسو انفيني لو شيفر كيمشي مع لو سوكسي ديال الاغنيه. Je suis d'accord avec toi. 05 35 40 11 12 c'est le standard. C'est 5 35 40 11 12. L'artiste ديالنا زكريا الغفوري, c'est la star du jour. Allô, salam alaikum. الو السلام عليكم. وي بونسوار مولاي, شكون اللي معنا؟ معك سيدي خليل من الدار البيضاء. مرحبا سي خليل, اش اخبارك؟ الله يبارك فيك, نتوما مزيان؟ امبيكابل, الله يحفظك يا مولاي. تفضل خذ راحتك, الاخ ديالنا كيسمعك, خذ راحتك. انا يلا خرجت من الخدمه سمعت زكريا الغفولي وبغيت نبارتيسيبي, حتى انا جون بحال زكريا الغفولي, دونك انا بغيت نونكوراجيه. الله يكبر بك خويا. سورتو الاغنيه الاخرى راه عرفتي صا كارطوني. علاش؟ حتى انا جون زعما ما عنديش مع هاد لو ستيل ديال الحبين, ولكن ملي سمعتها جاتني اوتوماتيكمون جو لي غوليي مع زعما التراث ديالنا. دونك سكو دي ايمي سي عرفتي سي انوفون. عرفتي علاش؟ زعما كيفاش دير اغنيه ديال التراث فيها ميوزيك ديال التراث او ميم طون جون سي فريمون غا. الله يحفظك خويا, ميرسي بوكو. خويا راه كنحاولوا ريزودغ ليكواسيون ديفيسيل, كيفاش نحافظوا على التراث ديالنا افيك لا مودرنيتي. دونك حنا كنحاولوا بعد شويه البحث وشويه ضربات الوالدين الله يحفظك ويجي. والله الا تبارك الله عليك, زعما كاين سيتون هذه شونسون غيوسي, والله الا سيتون غيوسي. والله الا تبارك الله عليك, والله يكمل عليك. الله يحفظك خويا, ميرسي بون كوراج بور لا سويت. الله يحفظك خويا, ميرسي بوكو. سي خليل شكرا بزاف, سمعنا ديال كازا كاملين, وكاع اللي بغى يعيط ناصر 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12. عندنا مكالمه اونكور. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. وي بونسوار لاله, شكون اللي معنا؟ كذا شي خويا اسمع معك سلوى من كنعس. سلوى, اش اخبارك؟ كلشي بخير الحمد لله. خويا اسمع لاباس عليك؟ امبيكابل. وانتي؟ ربي يخليك خويا, بارك الله فيك, تبارك الله عليك, بارك الله على جميع القبله المدينه فعلا. الله يبارك فيك, تفضلي. غادي نقول لك شكرا بزاف خويا عثمان, لانك كتجينا دي زارتيست اللي زعما في القمه, وتبارك الله عليك خويا زكريا. الله يحفظك ويجزيك اختي, شكرا لك. بارك الله فيك. كنت واحد النهار اخر مره ملي جيتي مدينه فين كنت باغي ندوز نشوفك ما لقيتكش مازال ان شاء الله. اجي دابا, مرحبا بك. لقيتوني دابا شاد الطريق دابا للفاتي ان شاء الله. الله يديك على خير. والله بارك الله فيك. ملي سمعنا صوتك هذاك هو الخير. الله يسهل امرك خويا, بارك الله فيك. نتمنى لكم بارك الله فيكم, نتمنى لك خويا زكريا التوفيق ومسيره موفقه ان شاء الله. واكيد اغنيه ديال حبين, يعني انا بعدا عجبتني فريمون, عجبتني, وكاع اللي ديالك كلهم زوينين, تبارك الله عليك. اييه, والله يوفقك, ونتمنى لك مسيره موفقه, وان شاء الله دير بزاف في الوالده, والله يخليها لك. الله يبارك فيك. دائما كنتبعك في الانستغرام, وتبارك الله عليكم, وشكرا لك خويا اسماء, بارك الله فيك. ميرسي لاله سلوى, ميرسي على لابيل ديالك, لا جونتييس, وسلمي على الناس ديال فاس اللي شفتيهم كاملين, ونرجع لكم الناس بخير وعلى خير ان شاء الله. حبينو tout de suite مدينة اف ام سيسيون اكوستيك, ما كاين لا دوبلاج, ما كاين لا زواق, لا تروكاج. زكي غفوري على لا بيرفكسيون اي سورتو على بريستاسيون. تفضل خذ راحتك مايسترو. ايوا ايوا لا يا ناس عليها بيت عساس, مجنون بدوك العيون والشوفة تبرد جماري, ما نقطعش الياس ضربوني بالقرطاس, بيت هنا ومن هنا حتى نديك لداري. داك الطفلة يا ناس عليها بيت عساس, مجنون بدوك العيون والشوفة تبرد جماري, ما نقطعش الياس واخا يضربوني بالقرطاس, بيت هنا ومن هنا حتى نديك لداري. فعاوينة ندير ناس اللي كان شايف راني حاجة
بغيتك مرة الدار تكوني انتي لالا ومنديرك فوق راسي كرينتي الشوار شهد عليا الدوار جيتك من الباب وقصدي شريف ناوي ندير اساسي وانا نسوق العار بغيتك مرة الدار تكوني انتي لالا ومنديرك فوق راسي كرينتي الشوار شهد عليا الدوار جيتك من الباب وقصدي شريف ناوي ندير اساسي تعاوينة نديرك اسمي كان شانك راني حالف نخليك على البنات يغيروا منك لامي قافي ديك ثواني وانا يا عطشان غير حد السن راني محن وقلبي حيران لامي قافي ديك ثواني وانا يا عطشان غير حد السن راني محن وقلبي حيران ايوه داك الطفلة يا ناس عليها بيت عساس جنون بدوك العيون والشوفة تبرد جمالي ما نقطعش الياس ضربوني بالقرطاس بيت هنا ومن هنا تنديك ضري داك الطفلة يا ناس عليها بيت عساس جنون بدوك العيون والشوفة تبرد جمالي ما نقطعش الياس واخا يضربوني بالقرطاس بيت هنا ومن هنا تنديك ضري تعاوينة نديرك اسمي كان شانك راني حالف نخليك على البنات يغيروا منك هوا الكوين لامي كافي ديك طويل وانا يا عطشان غير حد السن راني محن وقلبي حيران لامي كافي ديك طويل وانا يا عطشان غير حد السن راني محن وقلبي حيران زكريا غفوري لايف اند دايركت صميدنا اف ام حبينو واشي ما تلقاو غير في مكناس اعتداء حيت امازي غايليها يا سلام تبارك الله عليكم زكريا يا سلام حمزه ميرسي اخويا ياسين ميرسي اخي عبد الحكيم تبارك الله ماشي تبارك الله على الدراري ديالنا هذا الشيء يا سلام يا سلام يا سلام عندي من سلام تبنديره والرنه والحطه واللي بغيتو وني سور ميدينا اف ام ميدينا اف ام سي توجور كوم سا سي l'artistique c'est l'art et surtout c'est la prestation et la perfection ديال الدراري زكريا tu prouves que tu es un grand artiste اخويا الله يكبر بك بزاف الناس تهربوا من اللايف تهربوا من لا بريستونس ومن لا بريزونس دونك اخويا تبارك الله عليك اشاك فوا tu me fais plaisir الله يحفظك و سي توجور ان immense plaisir et une grande joie باش انك تحط معنا ودير هذا avec plaisir بالعكس سي ان مومون دو بارتاج الواحد مزيان يبارطاجي حيت توجور كنسمعوا لو تيتر هذا ملي لايف كيكون عنده واحد الحلاوه خاصه يا سلام توجور اون لايف اون ديريكت افيك زكريا غفوي لا ستار دو جور مرحبا بكم 05 35 40 11 12 16 ستاندار 05 35 40 11 12 مرحبا بكم اوني اون لايف بور لو بليزير دو فوز اوري الناس اللي خارجين من الخدمه ابخي لونغ جورني ترافاي بشويه عليكم قلت لكم عينيكم على الطريق ودنيكم معنا باسكو à chaque fois que Zakaria Rafoui تكون معنا كتكون النغمه كيكون الموسيقى تكون لا بون امبيونس اي فرانشمون سي اون سوبر امبيونس اللي كاينه في الاستوديو سا مفي بليزير دونك اخي زكريا مرحبا بك مره اخرى الناس كيتسناوك لي فان غتخرج تصور معاهم بيان سور غتبرون دي زابيل الناس كيعيطوا دوبي تو تالور لو ستاندار il est vraiment en train d'exploser 05 35 40 11 12 الو السلام عليكم الو وي بونسوار لاله شكون اللي معنا وي اسمع ادم معك شبون ادم نعم شبون ادم معك الو سي ادم واش اخبارك صباح كي درت راك عاقل عليا البارح عقلت عليك اكزاكتومون موفينغ ياك واش اخبارك مزيان نتوب عليك غير جي با يو لو طون دونك ما نقدرش ندوز عند زكريا الغفوري خويا ها هو كيسمعك تفضل انا معاك افيك بليزير الو زكريا صافا ويا الله يبارك فيك وين يجيك الحمد لله صافا كي درتي لاباس الحمد لله خويا الله يحفظك راه الاغاني ديالو كيعجبوني بزاف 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 الله يكبر بيك نو زكريا غفوري وكيعجبوني اغاني ديالك بزاف بزاف وبغيت شي ديديكاس مرحبا دي ديديكاس مني ليك نتمنى لك الخير والتيسير وكاع الاسئله ميرسي بوكو مرحبا ميرسي بوكو وهاي لا فامي كتسلم عليك سلم عليهم كاملين بونسوار زكريا
بونسوار. برافو عليك. ميرسي بوكو. بارك الله عليك. باي باي. الله يحفظك. ميرسي ادم، ميرسي على فامي كامله. واللي بغى يعيطنا 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12. الو السلام عليكم. الو وي بونسوار لاله. السلام، بغيت نهضر مع زكريا غفولي. مرحبا. خذ راحتك. تحيه لك اختي وتحيه لسي عثمان. لا ودي خذ راحتك. سلام. شرفينا بالاسم والمدينه عافاك. معكم فاطمه الزهراء من فقيه بن صالح. تحيه ليك وتحيه لكاع الناس اللي في فقيه بن صالح. كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ فاطمه الزهراء. بس الاغاني ديالك كيعجبونا بزاف. الله يحفظك وينجيك. الله يحفظك. ميرسي بزاف. اكثريه الاغنيه الاخرى زعما اغنيه واعره طوب. الله يحفظك وينجيك. ميرسي بوكو. الله يخليك ديما الطوب، وزعما راه من احسن المغنيين اللي عندي، وكنتمنى لك التوفيق في المسيره ديالك الفنيه. شكرا لك اختي فاطمه الزهراء. ميرسي بوكو على الاتصال ديالك، وتحيه لكاع لي فانز والناس اللي في الفقيه بن صالح، ونتمنى ان شاء الله نزوركم ان شاء الله. الاغاني ديالك تبارك الله عندك. الله يحفظك. ميرسي. عاود عيطنا اختي فاطمه الزهراء. شكرا بزاف على الاتصال. الناس فقيه بن صالح كاملين كنشوفوكم وكنبغيوكم. ميرسي انفينيمون على لي زابيل ديالكم. عندنا مكالمه اخرى توت. السلام عليكم. السلام عليكم. وي بونسوار مولاي، شكون اللي معنا؟ بخير عليك. صافا صافا. عبد الرزاق من كناس. صافا عبدوك كلشي بخير؟ الله يعطيك الخير اخويا. كان نرحب بخويا زكريا، وراه حنا من لي فان ديالو وعزاز علينا بزاف. الله يحفظك اخويا. شكرا لك بزاف. كي داير انت؟ بخير؟ شكرا ديما، ماشي على هذه المره. الله يبارك فيك. ميرسي. الله يعطيك الخير غير زكريا. شكرا بزاف. شكرا. ميرسي بوكو. ميرسي عبد الرزاق. ميرسي بور لابيل. والناس د مكناس كيفرحونا، والناس المغرب كلهم. هذا لو سيبور، هذا لامور ديال لي فان زوين الحمد لله. باش تكون الفنان محبوب وعنده واحد الحب سنقولك صادق من عند لي فان ديالو. دونك خويا زكريا مرحبا بك مره اخرى. نسولك دابا على لي زوبجيكتيف ديال زكريا غفولي. زكريا غفولي خدام دون اون استراتيجي غادي دقه دقه. مي كيل سون لي زوبجيكتيف ديالك ريالمون؟ لي زوبجيكتيف ديالي هما دابا عندي الحمد لله في المغرب زكريا الغفولي السنيه ديالو زعما بصمه محطوطه. بصمه محطوطه، يعني كاع لي غرون كانو كو سوا او نيفو ميديا ولا او نيفو فيستيفال مزيان. دابا لي زيكو راه واصلين للخليج، واصلين لتونس والجزائر وخلاص اوروبا وداكشي. يعني دابا خاص لي ديبلاسمون. دابا راه جي في كيلكو انترفيو باغ تليفون وهذا، لان الاغاني ديالي كيتورنيو في لي راديو عندهم، كيتورنيو في لي بواط عندهم. دابا لا استراتيجي سي لا استراتيجي كوم زكريا غفولي في الاكستيريور. تكسبورتي با سولمون الاغاني ديالك مي اون فيزيك، فيزوالمون اون فيزيك سور لي ميديا. هذا هو لوبجيكتيف. تدخل في لو باركور دي فيستيفال ديالهم في اكزاكتومون. باسكو دابا سي فري عندي لي شونسون كي تورن راه دوبوي لا وهله وزيد في المزيكا مي شونسون تورن. اشاك فوا تنقول راه جو في مديبلاسي كانوا عندي دي كونترانت يعني كو سوا فينونسيير ولا دي كونتراكت. مي دابا الحمد لله راه كاين ان بلان الحمد لله باش يكون يعني ليفازيون او نيفو يعني كو سوا الخليج اي لو مغرب. باسكو بزاف عندي اتصالات حتى من دبي من الكويت من هذا. خاص يكون لي ديبلاسمون اون فيزيك. سا فريمون بليزير. سبحان الله. جو سويت لو ماكسيموم دو سوكسي باسكو هاد القضيه جو بونس كو نيمبورت كيل ارتيست ولا كيلكان كي في د لار اسبير ا سيكسبورتي ولا الموسيقى ديالو ولا لار ديالو يوصل لو بلو غران نومبر بوسيبل دو فان. فوالا لار اي حتى ليماج دو ترافاي ميم سون ايماج. دابا tu peux maintenant avoir tes chansons tourne mais voilà tourne واخا شكون مولا mais il faut que tu travailles ton image. l'image sur le monde arabe et le Maghreb est très importante وحنا عارفين بلي هما مجهدين في ليماج بزاف. لا من الحمد لله دابا كاين دي زيفور هنا في المغرب. يعني كاين بوكو ديفور وبوكو دو جون في الاكستيريور كيتبعوا دي زيميسيون ديالنا هنا في المغرب. انا باغ اكزومبل شحال من واحد السيد في واحد القناه في قطر كنظن كيتبعوا لي زيميسيون ديال المغرب بزاف الحمد لله. كسوا رشيد شو كسوا سون سيتي لي نون يعني بزاف ديال لي غون تروك يعني كيتبعوا. تيقول لك شفناك سمعنا الاغنيه ديال اون تيليميسيون سي ديجا بيان. Toujours en live en direct, la joie, la bonne humeur, la bonne musique et surtout la présentation ديالنا en live ديال الدراري اللي كيجيو عندنا. La session découverte السيمانه اللي فاتت on avait découvert le talent ديالنا عبد الحكيم اللي حاضر معنا اليوم. représente السلحه représente الامازيغ représente الوتره et surtout الرنه الامازيغيه. ياسين على جيتار. تفضل اخويا. الوتره بيان سور اليوم لا جيتار كاينه دونك ريبريزونت لا جيتار الوتره وكاع اللي بغيتي وينخ كاع ديديكاس لكاع الناس ديال الخنيفره والفوق وخميسات ولا طلاس وكل شيء. ياك انت منين اصلك؟ مريرت. ديديكاس الناس دي مريرت يا عشيري. يا سلام. تو سويت لا سيسيون لايف. خليكم معنا وحلو ودنكم عليكم الطريق. اون فا سفير بليزير.
ايوا عناينك يا جزمان في ذا ويا جزمة ذي ذا بوجير مقرغوري لحباب نقاق ذايوا عنا يمخ ايوا يا جزمان في ذي ويا جزمة في ذي ذا بوجير مقرغوري لحباب نقاق ويا ذا حباب نقاق يا ذا حباب نقاق يا فرضي زير وارينو اخويا واللايف والبندير وداك الشيء. خاي زكريا كي جاك هادشي كومون سي تبارك الله عليه تبارك الله عليه. فكرني برويشه موال داك الشيء جوست دي اغنيه معروفه ديال رويشه جو بونس ياك موال داك الشيء على حقه وطريقه لي فيبراسيون جوست اداء متقون وراسين. كنتمنى ان شاء الله يدير حوايج خاصه ديالو مستقبلا يكمل ان شاء الله. دابا انت كارتيست الحمد لله بروفيسيونيل كونفيرمي دستيم هاد ليتاب ديال جون تالون اي تو باش تنصحوا واش عنده ولا ما عندوش؟ انا بالنسبه لي هاد الدري هذا عنده موهبه جميله بزاف اللي كنقدر نقول له انه يكمل في هاد الطريق يخدم راسو مزيان يختار دي سينجل خاصين به ويحاول يميلونجي شويه د لا مودرنيتي ما يبقاش في داك لاسبي التقليدي 100% يحاول يبحث في التخلاط ما بين الجديد والقديم وربي يسخر له جديد. انا سيدي عبد الحكيم ما تلقاش شي حاجه احسن من هذه وكنشكروك على هذا لو فير بلاي اللي فيك جوستومون خي زكريا باسكو بزاف الناس ما يبغيوش حليتي المجال تقبلتي الفكره وعطيتي نصيحه. شكرا بزاف خالد الحكيم تبارك الله عليك. انا كنصفق عليك مره اخرى تبارك الله عليك. رونالدو En tout cas, Khay Zakaria, on revient plus ou moins au sérieux. On revient sur les dates dialogue. On touche à la fin de l'émission, malheureusement. Donc, d'abord, la brina,
اون ديديكاس لي فان لي بروشين رونديفو فين يقدروا يلقاوك واش كاين الجديد حيت ديما لي فان طامين في الجديد دونك خذ راحتك. بيان سير اولا بعد انا فرحان بزاف انني موجود معك خويا عثمان فرحان يا خويا ليميسيون ديالك اللي تبارك الله دابا صافي 6 اللي انت دايرها تطور في تطور توصلت تبارك الله لهذا لو نيفو بيان ميدياتيزي استقبال زوين هذاك الشيء ما شاء الله يعني كلشي كيتشاف كسا لاشين ديالكم تبارك الله طاقم مدينه اف ام ليكيب صغيره ليكيب لي ميوزيسيان ياسين تبارك الله عليه كلشي يعني الناس كاملين اللي كاينين في مدينه اف ام نتمنى نكون كنت خفيف على قبولكم وديما كنبارطاجي معكم الجديد ديالي. بالنسبه لي دات يعني الحمد لله كاين بزاف نعطي لي برينسيبو ان شاء الله هاد السبت لو 7 افريل ان شاء الله قرب مهرجان المسيره بمدينه مراكش. يا سلام. غنتلاقى بلي فان ديالي في واحد الكونسير ان شاء الله يكون كبير. غادي تقسم معايا تكون انا والفنانه الصديقه فاطمه الزهراء العروسي غنكونوا بجوجنا. غنغني لكم كاع داكشي اللي بغيتو. مرحبا بكم. كاين البروج ان شاء الله مدينه البروج نهار 13 الجمعه 13 ان شاء الله افريل. وكاين موازين ان شاء الله في لو 25 جوان ان شاء الله. هادشي اللي بديت عاقل عليه بور لو مومون. اللي كانوا دوط خطات اخرين راه غنانونسيهم ان شاء الله. يقوي الخير الحمد لله جات الشميشه وجات الحراره بالخير ديالها ان شاء الله. نشوفوك ديما الفوق ونتالق ديما. كنشكرك على الحضور ديالك. جو تو ريميرسي او نون دو توت ليكيب ميدينا اف ام. جو ريميرسي كاع لي ميوزيسيان خاي عبد الحكيم كاع اللي حاضر معنا خاي علي راه جيتك ديك حمزه ريسبونسابل دو تو سكي اوديو فيزوال اي توفيق رباني ريسبونسابل زابيل. ميرسي خاي زكريا مره اخرى. عندكم اون بروبوزيسيون دارتيست صيفطوها لنا ونفيغ لامبوسيبل باش نجيبوا لكم. تهلاو في الوالدين. نخليكم avec le dernier tube de Zakaria Rafouli Houbino Peace. Love الوالدين.